السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيسبر ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. الوغ اليوم ان شاء الله جينا باش نسجلوا واحد لا فيديو قصير نزولا عند رغبة واحد الاخ ديالنا لي ان فيت سي ان اوبيراتور نيفو اللي بدا مؤخرا كيخدم فاش في لاباراي لا ستاسيون توتال. وفريمون من هذا المنبر بلوتو كنحييه باسكو سي كيلكان اللي كيبحث، سي كيلكان اللي عنده ديك الرغبه انه يتعلم لا توبوغرافي واخا انه ما عندوش شي نيفو سكولير، يعني ماشي ساهل. وفريمون انا ديجا سبق لي خدمت معاه واحد واخا هو مع اونتربريز وانا مع اونتربريز، مي فريمون عنده دي زانفورماسيون اللي انا براسي ما كنتش عارفهم. فبالتالي لا توبوغرافي راها واحد الحرفه اللي يكفي ان الانسان يبحث وراه غادي يوصل داكشي اللي بغا. على اين السيد دار لوفي او اللي عنده فيشي اكسل وبغى يقراه في الاوتوكاد ديريكتومون، كيعطيه دي تروك ما كيتقراش له الفيشي. هو ان فيت ليرور اللي دار هو انه قرا فيشي اكسل ديريكتومون، داكور. دونك فقلنا لا باس اننا نشوفوا هذه القضيه باش يستافد هو ويستافدوا حتى الاخوه الاخرين اللي ما عندهمش فكره او اللي يلاه مقبلين على هاد الامور هذه. دونك غادي نمشيو للمعتقد عندنا هو هذا، ندخلوا عادي نمشيو لكوفاليس دو دي بوان توبوغرافيك شارجمون دو سيمي. حنا غادي نقراو الفيشي اللي قراه هو ديريكتومون كلاسور. عندي شي فيشي هنايا كلاسور 4 تري بيان اوفرير، تقرا له بحال هذا الشكل هذا، يعني ما عطاهش حتى شي انفورماسيون اللي هي ايتيل، داكوغ. والصحيح كان خصو يدار هو انه يمشي للفيشي ديالو فيشي اكسل هو غتمشي للبوطون ديال لوفيس اونغوجيستري سو. هنا دير نورمالمون في الاول كان كلاسور اكسل، غادي دير تكست سيباراتور طابيلاسيون، داكوغ. سميوه خليه كلاسور بون شنو سميوه شين، سميوه لوفي يا با دو بروبليم لوفي، داكوغ. دونك اونغوجيستري شي كله اوكي عادي. غادي نمشيو نشوفو الفيشي ديالنا لوفي تري بيان. دونك ها هو هذا ما عندناش مشكل نحيدوهم، ما عندهمش. دونك نيميرو دو بوين اكس y z ندير له اونغوجيستري levé 0 très bien. اوكي دونك نمشيو للأوتوكاد كيما عاد كوفاليس دو دي بوان توبوغرافيك شارجمون دو سيمي. نقرا الفيشي ديالي قلنا لوفي فوالا هو، نطلعو عليه هنايا فورمات فيشي تري بيان اس le numéro de point x y z. لو كان نورمالمون خصك تقرا لك هنا ما كتموديفيش شي حاجه كاع اللي مهم. الصوف هنا كاين دي فوا كيكون طالع لك شي سميه اخرى كترجع لحاله السيكون باش كيقرا لك لي بوين ديالك. هنا لي كالك شوف انت انا كندير كالك كورون توبوجيس، تقدر تزيد توبوجيس 1 ولا الا كان عندك بزاف ديال لي بوين بتفرق ما بينهم توبوجيس 1 توبوجيس 2 الى اخره. هنا كدير كالك كورون اللي هو عندي هو حاليا زيرو ها هو، اولا جي فيشي بي بي تي الى اخره. اوتر راك كتختارو نتا، ما علينا. دونك اوكي تري بيان. دونك لي بوين ديالنا ها هما. دونك فات ستابليفي ديال واحد لاكس ديال واحد لا كوندويت داليمونطاسيون نو بوطابل. دونك ها لي بوين ديالنا كلشي ديالهم فوالا. دار واحد الاشاره كاين بعض المرات ما كيقراش لك هادشي، ما كيطلع لكش هاد الفاصله 75 الديسيمتر، ما كيطلعش كيطلع لك غير المتر هاد من بعد الفاصله ما كيقراش. حنا غنشوفوا المشكل علاش. دونك انا غنسوبريمي هادشي من هنايا تري بيان ونفس لي تفرجوا عليها كوفاليس دو دي بوان توبوغرافيك شارجمون دو سيمي. نفس الفيشي اللي عندي هنا غادي نحول هاد اون فيت انا غادي غير بالزيت حيت هاد اكس واي هي با بروبليم. دونك اديسيون رومبلاسي غادي ندير رومبلاسي البوين فيرغول رومبلاسي تو تري بيان enregistrer sous
01 enregistré. très bien. دونك انت نعطيكم واحد المثال. بحال مثلا عندي هذا الفيشي اكسل ها هو. ملي كيكون عندك مثلا هزيت الاكس اكس وهزيت معك حتى زد، كيكون عندك هنا فيرغول، تقدر تكون بوان تقدر تكون فيرغول، مي لوكا الا كان عندك فيرغول فراه ما غاديش يقرا لك ديسيمتر اللي فيه ديسيمتر سنتيمتر. داكوغ. هنا حنا نرجعو للفيشي ديالنا ها هو. لوكا ديالنا هي هادي. نجي نختار الفيشي ديالنا درت له 01 levé 01. très bien. شوف معايا كاين الفيرغول هنا، ما يهمكش هذا الفيرغول ما كاين شي مشكل. نقرا الفيشي ديالي، غادي تقرا الفيشي عادي. اوكي très bien. دونك نفس لي بوين بلانيميتريك غير في الزد. لاحظ معايا 1111 1109 1107 1107 1106 الى اخره. نفس لي بوين كاملين ما كيقراش ليك سنتيمتر. وكما قلنا المشكل كاين في هذيك الفيرغول. دونك خصك ترجع للفيشي ديالك هذا اللي عندك هنا، كدير اديسيون رومبلاسي، كتقلب على الفيرغول كترومبلاسيها بار بوين وكدير رومبلاسي تو. très bien. اونجستري الفيشي ديالك. دونك انا كيعطيني هذا المشكل هذا. بون غادي تلاح ديال فوق الفيشي الاخر مي ماشي مشكل. ندير رومبلاسي احسن سي ميو. très bien. دونك فوالا ها هو كيقرا لي بوين ديالي. شوف راه تلاحوا واحد فوق واحد. دونك انا نحيد هادو فيهم الزيرو باش يبان لكم. فوالا هي 49 هادو اللي عندهم الزيرو نحيدهم. دونك كتقرا فيشي عادي كيما انت درت له لوفي في التيران. كاينه لوكات الثانيه هي ملي كتفيدي فيشي لاباري. كيكون عندك فيشي كتفيدي اكس واي زد، وكاين اللي كيفيدي اي دي اكس ومن بعد كيقراه في الاكسل اوفغير الى اخره. مي الا كنت دير لوفي اون اكس واي زد فرغو ديريكتومون اكس واي زد. هذه راه كاينه في كاع لي زاباغي ساتين توتال. هادشي حنا شفنا كيفاش نديرو الفيداج ديال لايكا، ولكن نفس الشيء كيجي على لي زوطخ اباغاي في اختلاف بسيط جدا. داكوغ. دونك كوفايس دو دي بون توبوغرافيك شارجمون سيمي. انا نمشي نقلب على واحد الفيشي. فوالا très bien. لوفي توبو اس دو مثلا ناخذ هذا فيشي اسكي كنقولوا اسكي. بون اس سي اوفغير فيشي ديالها هو نيميرو دو بوين اكس واي و زد. اوكي كومبليتي با بروبليم. très bien. دونك ها هو الفيشي ديالي هذا كيما تلوفا في التيران. داكوغ. دونك هادشي اللي كاين. لهنا وصلنا لنهايه لا فيديو ديالنا. واخا ما فيش شي حاجه كثيره، الناس اللي كما قلت ديجا عندهم فكره ولا كيخدموا غادي يجيو هادشي بسيط جدا، حيت ماشي شي حاجه اللي صعيبه. بين الناس اللي ما عارفينش فكان لابد اننا نشاركوا معهم هاد المعلومه. دونك كما كنقول ديما الله يوفقنا واياكم لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم.